بالك. لا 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 خير. ولكن المساعد. صلاة. لك بابا مالك قعدي هنايا. C'est bon. باي باي، طريق سلامة. على كل حال، السلام عليكم، كل عام وانتم بخير، الحمد لله. واش نقول لك، عمر واسمه عمر الغلا وكذا، سلخونا قبل ما نسلخوا الكبش. على كل حال، هذه حاجة تاع ربي تاع العالمين، لازم بالسيف علينا نواسيوها، بالسيف علينا لازم نضحيو، كل عام لازم نضحيو مهما يكون السعر تاع الكبش لازم نضحيو. الحمد لله، راك تشوف الجو راه لاباس وعندنا الشيوخ راهم معانا لهيها، راك تشوف كاع c'est des vieux، c'est pas des jeunes، حنا اللي رانا des jeunes، وكل عام وانتم بخير. كل العام والأمة وأمتنا الإسلامية بخير، كل عام والجزائر بخير، كل العام وفلسطين بخير. طبعا نحن نحيي هذه الشعيرة من شعائر الإسلام، شعيرة إبراهيم عليه السلام، أبو الأنبياء. فبالتالي اليوم نجد هنا نضحي ونقوم بالأضحية طبعا تيمنا بإبراهيم عليه السلام. وكما ترون يعني هنا يسود الجو، جو المحبة وجو الألفة وجو التعاون، وربما أخذتم بعض اللقطات التي تظهر هذه المودة وهذه الألفة. طبعا نحن نسأل الله العافية. إذا نحن نضحي هذا العام ونرى الجزائر سالمة غانمة، ونسأل الله أن يستمر هذا الأمن والاستقرار. وهذا ما يذكرنا بإبراهيم عليه السلام، اللهم اجعل هذا البلد بلدا آمنا وارزقه من الثمرات. صحة عيدكم، تعيدوا وزيدوا ان شاء الله، العقوبة العام الجاي في حياتكم، في حياة والديكم. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، تعيدوا وتزيدوا.